السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخبار مغربية، مرحبا بكم في أخبار الرياضة. يوسف نصيري اليوم يتسلم جائزة أفضل لاعب في إشبيلية لشهر أبريل، وإن شاء الله ننتظروا أفضل لاعب في شهر أبريل للدوري الإسباني، بحيث أنه في جوج لقاءات متتابعة كان هو الحاسم في الأهداف ديالو برأسيات رائعة، بحيث أن الماتش الأولاني ضرب واحد جوج بيوت لأهل الفريق ديالو، وفي match ال retour ضرب رأسية في الدقيقة 94. وهذا الشيء كيش كيبين أنه العزيمة ديالو، ومن بعد المونديال، من بعد التشجيع ديال المغاربة، ومن بعد la confiance de soi وال confiance ديال l'équipe كاملة ولا المنتخب المغربي والشعب المغربي فيه، هو إنسان كيعطي. يعني خاصنا نثيقوا في l'effectif اللي عندنا، واخا تبارك الله بعض المرات كيكونوا شي des blessures، بعض المرات يكونوا لعابه ديال البطولة، ولكن خاصنا نثيقوا فيهم. Une fois تثيق في الواحد، une fois كتعطيه العزيمة، كتعطيه ال motivation، كتعطيه التشجيع، كيوصل. نتمنوا ان شاء الله منه ومن جميع اللعابه المغاربة التوفيق ان شاء الله في القادم.